ديما هكاك. هاي برا. حاضرين، هاي حاضرين. OK. رياض قلال، joueur professionnel de padel، نلعب tableau P1000. رياض donc من قديمة هي اللي اسمه رياض ولا رضا يعيطوا لهم بوري، واحد من الاولاد من صحابنا je pense peut-être ابو ظهر لي هو بدا يعيط لي يا بوري يا بوها يا بوري، كاو مشيت فيا بوري، الناس الكل تعيط لي بوري. والله كيف الخدمة تجيب خويا، انا hard working، الخدمة ال niveau قاعد يطلع، الناس الكل تحسن، donc هذا اللي يشجع باش تزيد تخدم وباش تكون ديما في ال niveau وتحاول ديما تحسن وتترينا وتتعلم، ديما نتعلموا ديما في que ce soit في les entraînements ولا في les compétitions، كل شيء. 2024 هو اصعب moment اللي هو نحكي نبدا لكم من الاول، ال début de saison كان صعيب شوية، بعد زادت صعبت اكثر، les résultats معناتها مش كالعادة، دخلت في ال doute شوية، سمعت كلمات من عند برشا عباد ما عجبونيش، قعدت عندي ثقة في روحي وقلت never give up وشد صحيح، والحمد لله بالخدمة وبالكل شيء وصلت في الصيف وفي اخر saison لعبت في ال top niveau نتاعي. bon بعد ال blessure وقفت في malheureusement في اخر العام، وتوا كيف كيف راجع بثقة كبيرة وعندي برشا اهداف ل 2025. وفما moment اخر صعيب هو معناتها ما ننساهش، سنة نلعب انا وصاحبي و partenaire جوزيف الاسبانيول جوزيف، نلعبوا في سوسة ضد تينو عزيز، رابحين 7-6 5-3 2 balles de match. انا j'ai raté une balle وبعد جوزيف ضيع اللي من بعدها je pense ولا نسيت كيفاش، وخسرنا الماتش. les joueurs اللي نحب نلعب معاهم واللي نحس روحي مرتاح كي نلعب معاهم و déjà لعبت معاهم انا، فما deux joueurs هذوما déjà لعبت معاهم. فما جوزيف الحقيقة l'énergie في ال terrain وال niveau de jeu اللي لعبنا به محترم جدا. كيف كيف خويا وسليم العروي زاد كيف كيف، عدينا des tournois باهيين ونحس روحي مرتاح معاه. و troisième joueur هو شهاب والي، شهاب والي ما يعرفوش العباد، في ال génération نتاعي في التنس كنا نلعبوا مع بعضنا، لعبنا ضد بعضنا مع بعضنا، قاعد يترينا قاعد يطلع، ناس ما تسمعش بيه. كيف كيف je pense كان نلعب معاه، عملنا des matchs d'entraînement وكل شيء، حسيت روحي مرتاح معاه في ال terrain. نحب نكون في ال top niveau نتاعي اول حاجة، و parmi les objectifs نتاعي باش نكون في ال top 4 في à l'échelle nationale، وزاد خلطت un classement mondial اللي هو نسيت بالضبط 600 et quelques mondial. السنة نحب je veux intégrer les disons les top 350 في العالم. انا déjà فرحان برشا اللي فما صغار ولات تلعب في باديل، ما عادش اللي مرة في الجمعة كل الناس تترينا sérieusement كل شيء، هما l'avenir نتاع الباديل في تونس وعلاش لا ينورونا البرا وكل شيء. انا ننصحهم كملوا اخدموا، راهو sport موش ساهل وموش صعيب زاده، يلزم برشا برشا خدمة ويلزم برشا patience، ماك تعرف c'est un sport de répétition، donc تخدم وتعاود، ساعات تطيح تطلع، never give up. هذا شنو ننصحهم معناتها.